Pardon. Anas, tu as la parole maintenant. Oui, Oui, vas-y, rayon continue. De- intervalle, Tu parles de quoi? De quelle inéquation ici? g de x est inférieur strict à 2. Est inférieur strict de. Wow, pardon. غادي يكون في هذه l'intervalle moins بلاتي 7. اسمح لي. آه، اسمح لي دابا بلاتي دونك غنكومباريو جي مع دو. دونك غادي نمشيو هنا غادي نديرو هاد لا لين هادي. آه، راه في راسكم سي ميو اننا خدمنا هكا لان راه في لاكلاس راه عرفتي بيكون شويه هاد لابارتي ديما كيلقاو فيها التلاميذ دي ديفيكولتي، ولكن هكا راه مزيان كيبان اوضح. دونك هنا ملي كنحطوا هاد لا دغوات هادي كنشوفوا الجي فوقاش كتكون كي دايره مع دو انس. لا انفيريور، inférieur strict. يعني لا فونكسيون يعني لا كورب فين غادي تكون بارابور لهاد لا دغوات؟ غتكون لتحت. لتحت. اذا فين؟ اذا من اش تلاش من راه من هنا راه خدامين حنا من مولا انفيني حتى بلوس لانفيني. من moins l'infini حتى اذا لmoins 5. تخي بيان حتى الموان 5، لان غتبقى طالعه union. حتى الموان 5 موان 5 بتفوتها. اذا من موان لانفيني حتى الموان 5، ولكن الموان 5 واش فيرمي ولا اوفير؟ عندنا ستريكت يعني اوفير. لا ouvert. اوفير لان ما محسوبش هاد لي بوان دانترسيكسيون. انسويت شوف معايا هاد الخضر، هادي الخضر هنايا. دونك هاد عاوتاني غتولي لتحت 1 ابارتيغ دو plus 1. l'infini. اه دونك اونيون 1. 1 plus باردون هنا 1 اوفير. ouvert. علاش بلوس لانفيني؟ لان كنلاحظوا لا كورب كتبقى هابطه صافي، اون فا جامي يعني ريمونتي من المونتي ولا غادي تعاود تطلع من جديد. نو، دونك حتى بلوس لانفيني. السؤال فين كنقراو حنا هاد لي سوليوشن؟ كنقراوهم في لاكس دي زابسيس. راه آه، كنسقطوا. حنا كنخدموا تنقراو لي اس كيكونوا هما لي زيكس، يعني لي زيكس كنقراوهم على لاكس دي زابسيس. اتفقنا؟ تري بيان. دونك هادي باردون هادي راه السوليوشن ديال هاد جي دو اكس. آه، يلا ونخدموا هادي مالها جي دو اكس كبر من اف دو اكس. oui, غرافيكمون ouais, شنو هما غرافيكمون؟ هما لي زانترفال سور ليكيل غنقولوا بان اش لا كورب دو جي كي غادي تكون مع لا كورب دو اف. ouais, elle dépasse la courbe de F. تري بيان. دونك تقدر بلاتي من بلاتي الوغ لاحظ معايا لي سوليوشن de de g de x supérieur à f de x غادي نقولوا sont les intervalles sur lesquels إذا sont les intervalles sur lesquels CG dépasse. C'est ما تنقولوش dépasse، تنقولوا sur lesquels c'est g est au-dessus là au-dessous. هذا هما لو مو اللي كيتستعملوا au-dessus de de cf. D'accord. Voilà. اذا وهنا غادي نديروا لي ريبونس، كنعطيو لا ريبونس ديريكتومون تنقولوا اس ايغال وتنعطيو لا ريبونس ابارتيغ دو غراف. المهم حنا عندنا لا فراز اكسبليكاتيف بحال اللي كنا درنا في لي زينيكواسيون ديال الكوس والسينوس والطونجونت. ah, يلا فوقاش كيكون يعني غنشوف فوقاش كيكون بالفيغ فوق من الاحمر فوق من لو روج. يلا اون كومونس باغ من intervalle موال moins 5, انفيني. 1. من موال انفيني لو فيغ. لاحظ معايا هنا في موال Là, انفيني حتى الموان 5 شكون اللي كيكون فوق من الاخر؟ دونك la courbe de F. بالغوج، ها هي بالغوج هي اللي فوق من. ولكن انا بغي نعطيكم واحد لاستوس، هو ان لاحظوا معايا ديما الا كان الا تقاطعوا كيتقلب هذيك لا بوزيسيون ريلاتيف كتقلب. يعني لاحظ معايا الغوج كان فوق من الفير، وان فوا وقعت الانترسيكسيون تقلبوا. لاحظتوا معايا؟ دونك يلا اذا من موان ها انت من موان 5 حتى لاش؟ L1. حتى ل 1. الوغ لاحظوا معايا دو لو فير، هذا اللي بلو فير فوق من هذا اللي في لو روج. باش غادي نعرف فوق منه كاع حتى الا تلفتو خذوا اي شي اكس من هنا وديروا ليه ليماج بالجهه هي وليماج باف بتكون لتحت. اذا من موان 5 حتى لموان 1 حسن. و انسويت من موان 5 دونك بلاتي غنقيد هذا الانترفال من موان 5 حتى لموان 1. اونيون اونيون كوا
بلاتي عاوتاني الانترسيكسيون بغيت تقلب بيولي السي اف هي اللي فوق من سي جي. وتمشي حتى الموان 9 بليس لانفيني. حسن، علاش؟ لان شوف هنايا يقدر ما يبان لكمش شكون اللي فوق من الاخر، ولكن ها انتم ديروا اكس، ديروا اكس هنا. الوغ لا بروميير كوب اللي غادي تلاقاو بها هي اللي كبيره هنا، هي سي جي. وقلت لكم انا اون فوا كيوقع الانترسيكسيون راه بيعاود يتقلب عاوتاني الترتيب. اذا من 9 حتى بلس لانفيني بتكون هذه الفيغ فوق من هذه الغوج. 9 بلس لانفيني. برافو عليك، تري تري بيان، تري بيان. والاخرى جي دو اكس انفيريور à f de x strictement. انفيريور غتكون الموان بلاتي لانفيني. نخليو الفرصه. ندى بوتو، شكرا انس، ميرسي. ندى tu lèves la main، ولا هاجر ولا حليمه القاسمي، هبه عتياد، هبه المتمسك، ايمان منير، عصام، عصام يا عصام، ندى بوتو. شوفوا ندى، ندى، الو الو، ندى كاع ما معنا، ندى كاع سكت الشام. الو، alors on va muer. يلا شكون يساهم معنا في هاد اف دو جي دو اكس انفيريور؟ بينا نحلوها بحال اللي داروا لينا لي زوطخ هنايا. يلا كيلكان ايوب حسينات. وي ايوب، ايوب شتي زعمتك قبيله. وي ايوب. السلام عليكم أستاذ. عليكم السلام. يلا ولدي، دونك جي دو اكس انفيريور غرافيكمون، ما معنى جي غرافيكمون دو إكس اها هي أن لا courbe جي دو إكس هي ne dépasse pas 2. زعما il est en dessous. là tu parles de laquelle tu parles ici de جي f de دو x إكس inférieur à 2. inférieur à 2. Très bien. Donc يعني الفير ما خصوش يفوت هاد لا دغوات هادي اوريزونتال. Oui, اها oui. دونك شنو هما لي زانترفال اللي كيكون فيهم هاد لو فير تحت من هاد لا دغوات؟ هي l'intervalle moins l'infini علاش؟ moins l'infini. انت غادي بلا لا ما تنقولوش سي ان بوين. اذا حنا تنهضروا على هاد لي فالور اللي كاينين هنا في لاكس دي زابسيس. اذا شنو هو لابسيس هي دو moins l'infini. موان moins انفيني 5 moins 5 موان 5. تري بيان. دونك ما نقولوش موان انفيني نقولوا موان انفيني حتى موان 5 moins سور. l'infini c'est moins 5. بيكون هاد الخضر تحت من هنا. اونسويت Oui. من هنا l'union ديالو مع واحد واحد اها plus l'infini. تري بيان. لان ابتداء من هاد واحد هادي ديما هاد لو فيغ بيبقى دائما تحت من هاد لا دغوات. تري Oui, بيان، برافو، الله يرضي عليك حسن. تصاوب لينا هاد جي دو اكس انفيريور من اف دو اكس سهله. جي دو اكس يعني oui. لو فيغ تحت من الحمر ستريكت. فوقاش كيكون لو فيغ تحت من لو روج. يعني او ليو دو كومباري هاد لا فونكسيون مع هاد لا دغوات كنكومباريوها دابا مع اون كورب مع اون كورب. اتفقنا؟ يلا Oui. اعطيني دابا لي سوليسيون. فوقاش كيكون لو فيغ تحت من لو روج؟ moins l'infini تالاش؟ moins 5 تري بيان. تا لو بوين دانترسيكسيون ديالهم حسن moins موان 5. 5 اوفير، ولان عندي ستريكت. Oui. الوغ هنا لاحظ معايا بغيت تقلب الترتيب ديالهم، بتولي هذا الاحمر هي اللي لتحت، وبتولي الا بقيت غادي هكا انت الاحمر بتولي هي لتحت والفيغ بتولي هي الفوق. الفوق. اذا لا، اذا بلاتي موان انفيني موان 5 سير فوقاش بيعاود يرجع عاوتاني الترتيب اللي بغينا B. في بي. اذا في 1 1 تالاش 9. حتى 9 حتى البلاصه عاوتاني غيتقاطعوا بيعاود يتقلب الترتيب. Oui. اذا حنا غنوقفوا في 9 وديما ouvert. وديما اوفر. ها انت تري بيان. دونك كتكون لا فونكسيون هكا، وكتكون شي فونكسيون اخرى. باردون غادي ندير هنايا كولور عقلو مزيان باش ما تلفوش. هادو دي زاستوس. دونك هنا هاد لو نوار تحت من لو بلو ياك. اذا Oui. ولكن في هاد لو بوين دانترس هي فوا كيتلاقاو كيعاودوا بحال قلتي كيتبدلوا الترتيب الاماكن ديالهم، كتولي لو بلو لتحت ولو نوار تولي الفوق. فعاد عاوتاني غيعاود يرجع لو بلو الفوق ملي غيكون لانترسيكسيون. اذا اون كونستات كو دون شاك ابري شاك انترسيكسيون il change de position.
D'accord? Voilà. Merci, shukran jazilan. Très bien. Bravo. Bravo. وغادي نصور لكم هاد لابارتي هادي صافي. جو vous invite انكم تعاودوا هاد لابارتي هادي في كون فيديو صافي. فوالا هاد لابارتي اللي بقات لينا هي ديال بيريوديك. دونك la périodicité ديال كوسينوس سينوس هادشي جو بونس درتوه في الفيزيك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون كوسينوس. دونك كتكون بيريوديك لان كتعاود كل مره زدتي دو بي كترجع لا ميم بوزيسيون. هذا هو المعنى ديال بيريوديك. كل ما لا بيريود هي دو بي ديال كوس وديال سينوس. هاد لي كوسينوس كيبانوا في لي موفمون تيكونوا مثلا سينوسويدال كيتسموا يعني دي موفمون اللي كيبداو يتعاودوا ريكورون داكو بحال الموجات بحال لي بوندول بحال بزاف ديال لي موفمون اللي كاينين في الفيزيك. Alors, la partie, Inch'Allah, الثانية غادي نهضروا على deux fonctions. On va étudier deux fonctions essentielles. Les courbes ديالهم تيتسموا la parabole et l'hyperbole. شكون هما des fonctions? Donc, on va commencer, pardon, ici, voilà, رانا خدام على leçon نيت. غنبداو بلا fonction ax carré. نديروا لها l'étude, غادي نرسموها. D'accord? غادي نديروا لها l'étude ديالها. L'étude ديالها يعني les variations, le domaine. وغادي ندوزو نعممو من ax carré نعممو l'étude ديال ax carré plus bx plus c. يعني on n'aura pas besoin باش نديرو l'étude. يعني غيولي عندك une fois نعطيك un polynôme de deuxième degré, tu peux le construire directement le tableau etc. d'accord. هانتوما لاحظوا وغادي يوليو كيتسموا دو دي فونكسيون usuelles ولا دو référence غيوليو عندنا مرجع ديالنا. La deuxième fonction هي la fonction a sur x ولكن غنعمموها بهاد لا فونكسيون هادي اللي كتسمى لا فونكسيون homographique ax كتكون بحال لا فورم افين مقسومه على اون فورم افين ax plus b على cx plus d. دونك هادي كتعطينا سكون ابل اون hyperbole. hyperbole ها هي الشكل ديال hyperbole ولا parabole. donc la parabole donc il n'est pas tracé ici. voilà la parabole درناها je pense راه رسمناها déjà des exemples. je vais vous montrer مثلا نعطيكم exemple مثلا si vous tracez le graphe ici, pardon, si on trace un polynôme de deuxième degré, qui m'a maintenant 2x carré moins 3x plus 1. Vous remarquez هذه la forme ديال parabole تكون بحال شي شكل بيضاوي تيكون تقريبا. d'accord. alors il a كان هذا le a positif كتكون dirigé vers le haut. لاحظوا معايا الا شونجيت le signe de a بتولي dirigé vers le bas. هذا لو موفمون بارابوليك ولا هاد لا فيغور بارابوليك كتستعمل بزاف في الفيزيك سورتو في لي بروجيكتيل. يعني ما يسمى تنقولوا لها القذيفه في المسار اللي كتاخذوا مثلا شي بيرسون مثلا ان جوور لح كره الباسكيت شي كره ديال الباسكيت مثلا في السيرسو. لاحظوا معايا لا لحنا اي حاجه في لا ناتور لا تراجيكتوار كيل سوي سي اون تراجيكتوار اللي هي تراجيكتوار بارابوليك. Donc, كتكون la forme ديالو x2 ou la donc y égale ax carré plus bx plus c. D'accord. Si on prend par exemple comme un repère, مثلا un repère la position initiale ديال le mouvement ولا ديال le début ولا le commencement ديال le mouvement ديال le ballon. اي حاجه رميتيها في la nature يعني كتكون شنو الحوايج اللي كيأثروا عليها جوست لو بوا ديالها لو بوا و une vitesse initiale bien sûr كنلوحها avec une vitesse initiale donc v0. la trajectoire qu'il suit c'est une trajectoire parabolique. d'accord. هذه parmi les exemples اللي كيتستعملوا donc في الفيزيك هاد la notion. alors sur ce je vous souhaite une très bonne nuit. donc شكون اللي عنده شي بلاتي غندوز عندكم بواحد بواحد ونشوفوا شكون اللي عنده شي تعليق ولا شي حاجه. وي غنبدا بانس. دونك على حساب لا ليست غنمشي. دونك انا دابا حط لا ليست باش نتفاهموا واحد المساله كيديروا لي لا ليست الفابيتيك. داكوغ.
Oui, Anas, tu as une question, quelque chose على هذا الشيء اللي درنا اليوم. هذا كل شيء مفهوم أستاذ، شكرا. دابا اليوم درنا بلاتي باش نفهم واحد الحاجه. شنو درنا اليوم؟ درنا تصحيح ديال دوك جوج تمارين ديال لو تو دو فارياسيون، درنا فيهم لو تابلو ولا فالور ماكسيمال فالور مينيمال كيفاش كنبينوها بالحساب، لا ريبريزونطاسيون ولا كومباريزون بين دو فونكسيون، ولا اف دو اكس مع جي دو اكس ولا اف دو اكس مع ان نومبر، ياك؟ راه عرفتي تبارك الله هذا الشيء راه الا بينا نديروه في دي سيونس عرفتي شحال ديال الوقت كيدي. الوغ ميرسي، شكرا. وانتم الا عندكم دي كيستيون راه اوني توجور اون كونتاكت. نشوفوا ايوب. انا راه هابط بواحد غادي نعطيكم لا بارول، عندكم تمشيو تهربوا. ايوب حسينات. وي ايوب. كلشي مفهوم أستاذ، الله مزيان. يحفظك. واخا شويه عصبتني انا هذيك الكونيكسيون، ولكن معليش، ياك؟ ميرسي، شكرا ماشي مشكل. بزاف. ايوا اون أنيس. اسبير نتفاهم. دابا تطلقتي، دابا تشجعتي معنا، لي سيونس الجايه ان شاء الله تعاونا في التمارين. صافي، إن شاء الله. ميرسي. وحيد ديك الكاسكيت بعدا، هي الاولى دايرها ولا ما دايرهاش؟ لا ما دايرهاش. صافي، هذاك تكون دايرها في الدار. لا. يلا، السلام عليكم. هاجر ديدوش. بونسوار. Bonsoir, maître. كنتي متبعه معنا بنتي من الاول؟ أيها أستاذ، j'ai tout compris. الحمد لله. ياك؟ مزيان، آه، الحمد لله الحمد لله. أستاذ، نعم. بالنسبة لللايف الجاي إمتى غيكون؟ مازال ما حددناش، ولكن غيكون سيغمون بعد غدا، يعني غادي نديروا واحد الفريق زمني بيناتهم. صافي، داكوغ. يلا. صافي، شكرا. لا شكون يعجبك. بونسوار. بونسوار. الوغ هبه ايتايات. هبه Non, maître, كلشي فهمت. وي مزيان. ماتر. وي فهمت كلشي. مزيان. شوفوا راه غادي نصيفط لكم بيان سور هادشي دابا راه فهمناه، ياك؟ كوم دابيتود غنصيفط لكم في الكلاس روم غادي نحط لكم دي زيكزارسيس على هاد لابارتي اللي درنا دابا في هاد اللايف. صافي، سي بون. هبه المتمسك. Bonjour. بونجور، بونسوار. بونسوار. يلا بسرعه، باقي ما دخل. كي دايره هبه؟ مزيان، لاباس الحمد لله. صافي، مزيان بنتي. تبعتي معنا شويه صافا، ونحاولوا نخدموا التمارين. الله يرضي عليك، نخدموا التمارين. صافي، داكوغ. يا ميرسي، بون سواري. عصام. متر. مزيان عصام، ما سمعناش الحمد صوتك لله. اليوم. صافا، لا الحمد لله. مزيان. الحمد تبعتي لله. معنا في شكرا. الاول. صافي، بون سواري. شكرا. يلا، لا شكون. ميرسي. ميرسي اتوا. ندى. وغادي نختموا بزكريا. ندى. بونجور ماتر. بونجور. ماتر، راه قبيله فاش كنتي كتقول، فاش قلتي لي نجاوب، راه كنت كندوي، ما كنتش كتسمعوني، واقيلا حبست الصوت انا من عندي، ما رديتش البال. راه تنقول لك الو الو الو، ما جاوبتينيش. ديزولي ماتر، راه ماشي سمعتك ملي مشكل، كنت كندوي. صافي، ما كاين حتى مشكل. مزيان. هاد لابارتي درنا دابا هاد شويه هذا درناه مزيان، مزيان لان غادي مزيان. نعطيكم فيه التمارين، هو اللي غنعطي فيكم التمارين ديالو دابا. صافي، ان شاء الله، شكرا. لا شكون عجب. يلا، بون سواري. بونسوار، ميرسي. زكريا. زكريا، active le عندك، active le pour parler. وي بونجور، لاباس ولدي؟ بونجور، لاباس الحمد لله. كلشي لله. مفهوم أستاذ، الحمد لله. وانا عاود مزيان. نيت الفيديو باش تي لان مزيان، تبانت لي عاود شحال الفيديو. شوف، عاود الفيديو وقيد لي كيستيون. صافي، باش الا كانت شي حاجه تو فا لا بوزي اما في اللايف جاي اما في الجروب ديالنا ان شاء الله. صافي، ميرسي. يلا سور شكرا. سو، بون سواري كاملين. سير ترتاحوا مع راساتكم. شكرا جزيلا لكم. صافي، يلا بلاتي اكتيفي لي مي. يلا كلكم بسلامه. باي باي. السلام عليكم. Au revoir. au revoir.